السلام عليكم الاخوان. كيف ما قلت لكم كان ان شاء الله في هذا الصيف غنديروا 10 موديول وضروري تشوفوهم باش تدخلوا عندكم فكره، وان شاء الله غادي نفهموهم مزيان كما فهمنا في الفيديو اللي قبل. نبداو على بركه الله الكور ديالنا. هذا الكور هذا ولا بيان هذا الموديول هذا تيتسمى غروند فونكسيون. فيه 4 ديال لي كور. كاين الكارديولوجي يعني القلب، كاع داكشي اللي متعلق بالقلب، وكاين الديجيستيون الهضم، وكاين لا ريسبيراسيون التنفس، وكاينين لي غان نقراو لي فونكسيون فيزيولوجيك ديال لي غان. مزيان، بينا نبداو ان شاء الله في هذا الفيديو هذا بلو كور. لو كور هو واحد الكور مهم بزاف، وفيه شي حوايج تلقاو لي ستيديون فيهم الصعوبه انهم فهموهم، ولكن ان شاء الله حنايا غادي نفهموهم. نبداو على بركه الله الكور ديالنا. وقبل ما نبداو اي كور ديما تنقول لكم خصنا نعرفوا لي باز ديالو، يعني ليسونسيال منه، ماشي تكون الدرس الاساسيات ديالو باش نمشيو فيه ان شاء الله مزيان. هاد الكور هذا تيتبنى على 3 ديال الاساسيات، ما يمكنش تفهم وحده ودوز للاخرى وما تفهمهاش، وما يمكنش دوز للاخرى قبل ما تفهم اللي قبل منها. شنو هما هاد الاساسيات هادو؟ كاينه اول حاجه خصك تفهمها هي الاناتومي وتحفظها لانها ضروريه. الاناتومي هي الشكل ولا المكونات ديال القلب، خصك تحفظهم وتعقل على كل واحد كيدير و ستركتورو السميه ديالو، وما تخلطش بين السميات. مزيان ملي تفهمهم يمكن لك تنتقل وتفهم لو ميكانيزم ميكانيك. كيفاش ميكانيك؟ حنا تعرفوا بان لو كور تيدير كونتراكسيون يعني انقباض، وتيدير غولاشمون ارتخاء بحال الميسكل، انت هو نيترا ميسكل. دونك هذا سي ان فونكسيون ميكانيك. مزيان، و باش يكون عندي هاد لو فونكسيون ميكانيك خصني شي حاجه تخدمو. اش بيخدمهم ولا بيسمح لي ندير هاد الفونكسيون ميكانيك دي نير اللي هما الاعصاب، يعني لو ميكانيزم نيرفو تا هو غادي نفهمو ان شاء الله، ونشوف كيفاش يتحكم وشنا هما هاد لي نير اللي تيتحكموا ليا في القلب الى اخره. مزيان، دونك ان شاء الله نقدروا نديرو 5 حتى 6 لي فيديو باش ما نطولش عليكم لي فيديو بزاف. نقدر ندير فيهم 10 حتى 10 15 مينوت. مزيان، ان شاء الله غادي نبداو دابا بلاناتومي. دونك قبل ما نبداو خصنا نعرفوا انتروديكسيون، خصنا نعرفوا شنو هو لو كور. لو كور قال لك اسيدي ميزور انفيرون 13 سنتيمتر دو لونغ، يعني طويل 13 سنتيمتر و 8 سنتيمتر ديال لارجور اللي هو العرض. بيز انفيرون 500 غرام، بطبيعة الحال هادي ديال الانسان، القلب ديال الانسان. اي با يعني الضربات ديالو تي 3 المليار دو فوا من مرة دون اون في، يعني يقدر ماكسيموم يضرب 3 المليار. باردون. كما تعرفوا هاد لو كور هذا مكون بحال قلتي شي نعطيو اكزومبل هكا بسيط، بحال شي حلوه فيها بزاف ديال الطبقات. دونك تا هو فيه دوك الطبقات، يعني سو ستركتور، يعني لي سيلول تيكونوا لي ميسكل اللي تيكونوا. كاين نعم سيدي اول حاجه لوندوكار، عاد الميوكار اللي كاين في الميليو، عاد البيريكار اللي كاين في لا بيريفيريك، يعني بريكارد يعني تيدور على سميتو داير بحال قلتي هو لونفلوب. المهم تيتسماو هاد ثلاثه المكونات تيتسماو تونيك دو كور، بحال قلتي توني، بحال قلتي اللبسه ديال الكور. لوندوكار شنو هما لي سيلول كاينين بلو انترن دي كوش دو سيلول اللي تابيس لو كور اي لي كافيتي كاردياك. طبعا نعرفوا شنو هما لي كافيتي كاردياك، المهم هما العروق و الى اخره، لي زارتير الى اخره. الميوكار est le tissu musculaire du cœur. C'est un muscle épais, smic et creux, à contraction rythmique contrôlée par le système nerveux végétatif. Ça, on va voir le système nerveux végétatif. ان شاء الله نعرفوا شنو هما هاد لي سيلول ديال هاد لو سيستيم هذا، هاد لي نير ديال هاد لو سيستيم هذا. لو بيريكا
هو l'enveloppe كما قلت لكم ديال لو كور. ان ساك ا دوبل باروا كونطون لو كور et les racines du gros vaisseau sanguin. مزيان، ها هو لوندوكار كاين في الانتيريور، ها هو الميوكار كاين سميتو لو ميليو، وها هو البيريكار كاين جوج فيبرو اي سيرو ماشي تكون سيرو فيه دي في. المهم هادي ستركتور ديالو تاعو. المهم هاد الثلاثه ديال لي بارتي خصكم تعقلوا عليهم، راهم ضروريين. دونك نبداو على بركه الله. لاناتومي يعني لا ستركتور ديال لو كور ماشي تكون لو كور كما تنشوفوا هنايا. لو كور تيتكون ليا من بزاف ديال الحوايج، شوفوا لي جوند من بزاف ديال الحوايج، ولكن اهم هاد الحوايج اللي كاينين فيه عندكم هما هادو اللي دورت عليهم بلوروجينا اللي تيتسماو دي فالف. كاينين دي فالف وكاينين دي فالفيول. مزيان، هاد لي فالف هادو دايرين بحال البيبان، منين تيخرج او منين تيدخل الدم. مزيان، كاينين لي فالف بلمونير وكاينين لي فالف تريكيبسود وكاينين لي فالف اورتيك هما وكاينين لي فالف ميترال. وهاد لي فالف تريكيبسود هما لي فالف ميترال تيتسماو لي فالف اوريكولو فونتريكولير. علاش يتسماو اوريكولو فونتريكولير؟ حيت كاينين ما بين لوغييت اللي هي الاذين، هذا اذين وهذا اذين، وكاينين ما بين الاذين كما قلت والبطين، هذا بطين كاملو وهذا بطين. مزيان، فونتريكول يتسمى. علاه تيتسماو اوريكولو فونتريكولير. اما هادو لا، هادو تيتسماو دي فالف بلمونير وهادو تيتسماو دي فالف ارتيك. اي تريكيبسود ميترال تيتسماو اوريكولو فونتريكولير، عندهم تاع التسميه هادي. المهم لقيتيها ما تلفش. لي ستركتور لي مهمين الاخرين عندكم لي فين، كاف سوبيريور فين بحال الوريد، et le ventricule droite et le veine cave inférieure. مزيان، ولوغيت بطبيعة الحال. عندكم تاني هنا لي فين، هادو راه دي فين تا هما. هذا لارتير بولمونير، هذا لاورت ولا كروس اورتيك هي تا فيها لاورت اكسيتيرا لابيكس اكسيتيرا. كاينين ستركتور اخرين لا بتعرفوهم مزيان، مي هادو اللي قلت لكم هما اللي ضروريين. واني درت لكم واحد التكبير لهادوك لي فالف باش تشوفوهم كاملين. عندك لي فالف بولمونير فين هما لي فالف بولمونير اوفير، الشكل ديالهم كي دايرين فين كاينين هما. لي فالف تاني اوريكولو فونتريكولير ولا لي فالف تريكيبسود. علاش تريكيبسود؟ حيت فيهم ثلاثه ديال البيبان، هاد الباب الاول هاد الثاني هاد الثالث، هاد الاول هاد الثاني هاد الثالث، عندي تكون ثلاثه طبقات. فالف تريكيبسود فيرمي. مزيان، وكاينين لي فالف ميترال هما اللي كاينين فونتريكول غوش هما ميترال هما اوفيرت. مزيان، كما تكونوا فهمتوا. المهم عامه عندي هي ستركتور انترن ديال القلب، عقلوا عليها، حفظوا عليها، مكنتش حفظها لكم مي عقلوا عليها، انا شرحتها لكم مزيان باش تفهموا مزيان. دابا واحد الحاجه مهمه خصكم تردوا معايا على البال اللي هي هادي. لو سيستيم كارديوفاسكولير اي كونستيتيو دو دو سيركوي، يعني جوج ديال الدورات. انا عارفو كاين لو غران سيركو لا بيتي سيركولاسيون اي لا غراند سيركولاسيون، يعني الدوره الكبيره والدوره الصغيره. غنعرفوهم بجوج، ولكن انتبهوا معايا باش تفهموها مزيان، لان هادشي غنقول لكم ضروري ولا فهمتوا راه ما تلقاوش مشكله من بعد. بطبيعه الحال قلت لكم اون ارتير هي الشرايين، هو الشريان، ولي زارتير عامه هما الشرايين. وكاينين والشرايين شنو هو الدور ديالهم؟ هما لي زارتير تينقلوا لك تينقلوا لك الدم نون اوكسجين اوكسجيني باردون، الدم اللي فيه الاكسجين غني ب O2 تيصيفطوه من القلب لي زوتر زورغان. اما لي فين هما الاورده، هما العروق، هما اللي تيجيبوا لك الدم، ولكن تيجيبوا لك الدم ماشي اوكسجيني. تيجيبوه للقلب باش يصيفطوا القلب لسميتو الرئتين باش يولي اكسجيني، وعاودوا يرجعوا للقلب في بلاصه اخرى في القلب. طبعا نشوفوا كيفاش. والثاني عاود هذاك يصيفطوا بلي زارتير اللي هما شرايين لي زورغان الاخرين. دونك لي فين تيجيبوا الدم ماشي اوكسجيني باش عقلوا عليهم لي فين، يعني بحال قلتي تعاود يجيب روتور فينو، يعني فيان تعاود يجي. اما هادو تيصيفطوا ارتير
ايجيكتيو الدم تصيفطوه لي زورغان، ولكن اوكسيجيني هادو تيصيفطوه ماشي اوكسيجين. ماشي دابا واحد اكسبسيون هنا ولكن ساهله. مزيان هانتوما شوفوا معايا، هيا اون ابل بوتيت سيركولاسيون، غندور عليها بالهوج هنا. هاد لا بوتيت سيركولاسيون هي لونسومبل فورمي باغ par l'artère بطبيعة الحال pulmonaire par les poumons هما et les veines pulmonaires. ما عرفنا في قبل شنو فينا هما لي فين وفينا هما l'artère pulmonaire. وبالنسبة ل grande circulation هي هادي on appelle grande circulation ou circulation systémique l'ensemble des vaisseaux qui amènent le sang aux différents organes. المهم الفيسو الاخرين بحال هذا وهذا ايتترا ما نعرفوا كيفاش. واحد الشيء مع واحد التصويره انا بتوضح لكم كيفاش. دابا شوفوا معايا هاد الارقام 1 2 3 و4 و5، شوفوهم معايا هنا. الدم ديما تيقول لك في القلب بحال قلتي عندك جوج قلوبه يعني منص. النص تيكون الدم نو اوكسيجيني اللي هو النص اللي على اليمين، والنص اللي على اليسار اللي فيه 5 و هذا تيكون فيه الدم اوكسيجيني. ردوا البال القلب تيكون فيه نص ماشي اوكسيجيني ونص اوكسيجيني، اليسار اوكسيجيني واليمين نو اوكسيجيني. مزيان شوفوا معايا هذا واحد بحال قلتي الدم تيجيني قبل ما نشوفوا واحد نشوفوا الدي تيجيني الدم من كاع اللي قلنا بان لي فين تيجيبوا الدم اللي ماشي اوكسيجيني. مزيان يعني بيجيبوا لك الدم من الدماغ والدم من سميتو من لي زوتر اورغان بحال هادو اتسيتيرا بحال الكلاوي لي ميسكل اتسيتيرا من كاع لي زورغان في الجسم، وتيدخلوه لي زوغيت. لوغيت انوغيت دغوات. مزيان حيت قلنا الكوتي دغوات ديال القلب هو اللي مختص في الدم نو اوكسيجيني، تيجيبوه لوغيت دغوات. هاد لوغيت دغوات تصيفطو للفونتريكول. الفونتريكول المهم هاد الشيء ديال سميتو تيدير كونتراكسيون تصيفطو باغ لارتير بيلمونير. علاه قلنا البوتيت سيركولاسيون تتصيفطنا لارتير بيلمونير، والارتير بيلمونير هو الوحيد هو ارتير. La quasi-totale des artères conduisent le sang oxygéné. كاع لي زارتير تيصيفطوا الدم اللي اوكسجيني، ولكن كاين ارتير واحد اللي هو هادي تسمى ارتير بيلمونير اللي تيصيفط الدم ولكن ماشي اوكسجيني. عقلوا عليها. دونك تيصيفط الدم ماشي اوكسجيني لين سميتو للرئتين باش سميتو باش في الرئتين بطون نعرفوا هادشي في الريسبيراسيون في الكور ان شاء الله نساليو لو كور. الرئتين تيديروا لك تيردوا لك الدم اوكسجيني. ها هو خرج، شوفوا 3، ها هو خرج الدم اوكسجيني بيمشي، شوفوا 4 وبيرجع لاش لوغيت غوش. مشى لوغي الاوديل اللي في اليسار اللي هو 5. هاد الاوديل اللي في اليسار بيصيفطوا من بعد لسميتو لي زورغان الاخرين، حيت قلنا نص القلب الاخر اللي اوكسجين تصيفط لك الدم اللي اوكسجيني، ولكن تيصيفطوا فين؟ تيصيفطوا لك لي زوت اورغان. شكون اللي بيصيفطوا لك؟ لاخت هو لاخت بيمشي بلاخت بيمشي. شوفوا معايا شوفوا معايا دابا جا اللي على اليمين ها بي ها سي، يعني هو صيفطوا للدماغ. الدماغ بطبيعه الحال كلشي تيخدم باكسجين في الدم ديالنا. شوفوا معايا ثاني السي في التحت، هو بيصيفطوا لي زورغان الاخرين اللي هما هادو الانتيستان الفوا اتسيتيرا، كاع لي زورغان الاخرين لي ميسكول اتسيتيرا. يعني ديما لاختير لي فين تيجيبوا الدم ماشي اوكسجيني، تيجيبوا لوغيت اللي كاينه في لا دغوات. لوغيت لا دغوات تصيفطوا لي فونتريكول تصيفطوا لارتير بيلمونير. لارتير بيلمونير تصيفطوا للريه باش يتاكسجينا، ومن الريه تاني تيتاكسجينا وتيرجع وتمشي تاني للكور. بحال قلتي لوكور هو البومبا، اللي تصيفط تغدي الجسم كامل. بحال قلتي هو الموتور ديال الطوموبيل. ندخل منو ليسانس تصفاي ايتترا هو معمل تيدير كلشي تقريبا، وزود كاع الجسم بالدم بطبيعه الحال. المهم تيدخل تيرجع لسميتو لهنايا في البارتي اغوش ديال القلب، ولا البارتي اغوش ديال القلب اللي هو لا تستعمل لي زارتير لي في الصوب الاخرين تيصيفطوا لي زورغان الاخرين. دونك لا بارتي اغوش مختصه انها تستقبل اي باغ لي فين الدم لي اوكسجيني تصيفطو باغ لي زارتير و لي فيسو، و لا بارتي اللي هي على اليمين ديال اليسار هادي اليمين تتقبضوا باغ لي فين وتصيفطوا لسميتو باش يطرى لي اوكسجيناسيون وتعطيه تاني. هكا دايره صغيره مع كبيره. نتمنى تكونوا فهمتوا، لان هذه حاجه مهمه باش تتبعوا معايا داكشي اللي باقي اخر.